الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون. سبحان الله. الذين آمنوا وكانوا يتقون لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات لا تبديل لكلمات لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم.
لا تبديل لكلمات الله ذلك هو الفوز العظيم. سبحان الله. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. رحمت रहेगा. لا تبديل لكلمات